ويزيدهم من فضله الذي لا يحصر فمن قضى شهر الصيام إلا وعاقبه بأشهر الحج إلى بيته المطهر أحمده وهو أحق أن يحمد ويشكر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يأمن من قالها وعمل بمقتضاها يوم الفزع الأكبر وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب المقام المحمود والكوثر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا إلى يوم البعث والمحشر أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واشكروه على ما من به عليكم من إكمال شهر الصيام واسألوه أن يتقبل منكم ما قدمتموه من الصيام والقيام وأن يغفر لكم ما حصل منكم فيه من تقصير أو إجرام واعلموا أن هذا اليوم يوم عيد يفرح فيه المؤمنون